أهلا مرحبا أصدقائي في فيديو جديد على هذه القناة. أنا اسمي ميلودي عبدو وسعيدة لوجودكم هنا. Of course بما أنكم اتكيتوا على هذا الفيديو عشان تتفرجوا عليه، يبقى أنتوا فعلا تشعروا ببعض الإحباط أو بعض الكآبة towards المستقبل، لأننا نشعر أنه الوضع المادي الحالي مش هيسمح لنا ان احنا نحقق اي حاجه من الحاجات اللي احنا عايزينها. انا اسمي ميلودي عبدو، انا هنا بتكلم عن كل ما يخص رحله البحث عن عمل، بحيث بقى يعني المفروض كتابه السي في، تحضير الانترفيو، التعامل مع المديرين والحاجات دي كلها، وبعض الحاجات اللي حواليها، يعني اللي هو زي التوبيك بتاع هذا الفيديو. مش معنى ان القيمه الشرائيه للجنيه المصري وقعت او اتمحلت شويه ان ده مش هيسمح لنا ان احنا يبقى معانا فلوس او نعمل ثروه او نعمل الشغل اللي احنا عايزينه او نتوظف الوظيفه بالمرتب اللي احنا عايزينه ولا اي حاجه. دي مش معناها دي. يعني طبعا ده ممكن ما يحصلش بكره، ما يحصلش بعده، ما يحصلش السنه الجايه، طبيعي لان كل حاجه بتاخد وقت، ولكن ده مش معناه ان هو مش هيحصل. اثبت لكم لما هذا التفكير خاطئ. لو رجعنا كده بذهننا على ابائنا او اجدادنا، هنلاقي انه في ناس منهم حضرت اما كان في المليم والتعريفه والتلاتة ساغ معرفش ايه تاني. يعني بلاش جيل المليم، نطلع قدام شويه. الجيل اللي حضر قرش 5 قروش وال10 قروش، اللي هو احنا حضرنا ال5 قروش وال10 قروش كده بتبقى صغنونه كده، وحضرنا الربع جنيه المخروم والربع جنيه الورق، وكان بيجيب يعني ربع جنيه ده كنا بننزل البقال بنجيب بيه حاجات عادي. يعني لما كنا ندخل البقال ب5 جنيه نجيب الحاجات المستوردة اللي في المكان، يعني مش ممكن. بعد ال5 جنيه بقى بقت ال10، بقت ال20، بقت ال50، بقت ال100 دلوقتي، which is يعني وضع محزن نسبيا، ولكن مش نهاية العالم، ومش معناه ان انا خلاص كده يعني مستقبلي اسود نظرا ان ده حاصل حواليا. برضو لو رجعنا بصينا تاني على ابائنا واجدادنا، بصوا عليهم كده في الحاجات اللي هم عرفوا يحققوها في حياتهم او عرفوا يعملوها على مدار وجودهم على وجه الارض، حاجات كتير، لدرجه ان احنا ساعات بنقعد نقول هم ازاي عرفوا يعملوا كده. يعني هم عرفوا يعملوا كده مع وجود كل هذه العوامل، فمش معنى ان انا قاعده في العوامل دي يبقى ان انا يعني حكم عليا خلاص ان انا مش هعمل حاجه. الشغل اللي انا عايزاه هلاقيه، الوظيفه اللي انا عايزه امتهنها همتهنها، المرتب اللي انا عايزاه لو يعني سعيت اليه هعرف اوصل له، عايزه اعمل شغلي انا الخاص هعمله، عايزه اعمل ابني ثروه عندي ويبقى عندي املاك واراضي وحاجات من دي هعرف اعملها. يجب عليا فقط ان انا اشوف ايه اللي انا محتاجه اعمله وافضل اعمله بغزاره الى ان اوصل للي انا عايزاه. بس كده. كان معكم ميلودي عبدو، هذه كانت رسالة طفيفة مني إليكم، أرجو أن هي تبقى يعني ساعدت شوية في توجيه المخ أو في التحكم في الرعب اللي بيبقى حاصل ده، يعني شوية كده. موفقين دائما. تشيك بقية الشانل ممكن يكون فيها حاجات تعجبكم. I post تقريبا يعني يوميا، ولو مش يوميا يبقى بفوت جمعة وسبت وبقية الأيام I post in it. So glad to have you here. ألقاكم في الفيديو القادم إن شاء الله. مع السلامة.